السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالنا بوتي فاميلي. جيسبر كو vous allez bien. اليوم البنات جبت لكم لي زاباراي ديبيلاسيون راح نهضر لكم عليها تجربتي باردون فيهم. انا اليوم خصصت لكم لا فيديو هذه على لاباراي شود يعني. بغض النظر على لي زاباراي الاخرين ما حبيتش الفيديو يكون طويل بزاف، جيست راح نعطيكم لمحه عليهم. فوالا اللي راهي دير بموس جوتابل تاع 2000 فرنك نقولك غير حبسيه. اللي راهي دير بلاباغاي برامد اللي السعر تاعها 400 500 هذيك ماهيش اوريجينال. دونك حضركم بالبزاف، حدلكم شعر تحت الجلد، حدلكم رؤوس سوداء، وهذا يعني ما نحبوش يكون في اي انثى، بيسك مع الوقت حتى تكرهي منه. فوالا ايبا ايفيتيه من الدوبي. يعني الحل عندك يا اما تشري اباراي ديبيلاسيون من الغاليين تاع 2 ولا 3 ملايين، ولا ديري لاباراي هذه اللي راني حنوريها لكم درك ونشرح لكم عليها ونعطيكم لي بيان في تاعها ولي ميفي. داكوغ. فوالا. وهاد لاباراي يعني السعر تاعها جد مناسب، يعني اي وحده فيكم قادره انه تشريها. السعر يعني من 120 وقل، يعني البري الغالي خلاص فيها 120، يعني كل بلاصه وكيفاش راهم يبيعوا فيها. كيما انا شريتها بروموسيون كانت 120 معاها لي بوندلات تاعها والكارطوش هذيك تاعها ثاني. فوالا البنات، نحذركم اللي راح دير بموس جوطابل كيما قلتها لكم غير تحبسها، خاصة المبتدئات. ما تهلكوش الجلد تاعكم ولا الكور تاعكم بهذا الحوايج. دونك ماشي خسارة في روحكم، تهلاو في روحكم اصلا. يعني يوم القيامة اي حاجة فينا راح تحاسبنا. دونك عودوا روحكم على نقا، عودوا لروحكم على حاجة سي فري كو تتعبي فيها يا اختي نص ساعة من وقتك ما حتدي ما حتجيب. يلا دون اطاله نقولكم واش لازم نديرو واش لازم ما نديروش. هنايا كيما راني نوريلكم في لا فوتو، هنا نحطوا لا كارطوش، انايا خلصت لي. هنايا نحطوا الكرتوش تاعنا. فوالا، وعندنا الكابل هذا نبرونشيوه ونخليوها تسخن بوندون 30 مينوت و بيان 45 مينوت. كل ما تخفف لنا هذيك لاسيغ كل ما حتكون غابيد على الكور تاعنا كي نديروه وتتنحى لنا ثمثم. يعني ما حناش حنطولو ميم طول حتلصق. وهنايا في هذا المومون ما يلزمش انه نديرو الزيت هذيك ديبيلاسيون يعني قبل ازاله الشعر. ما ننصحكمش بها باسكو لاسيغ مش حتحكم خلاص. انا سيتها من قبل والله رميتها الزيت هذيك. مي شريو يعني بعد ازاله الشعر، دوك نهضر لكم عليها من بعد. انا كي قلت لك يعني نص ساعه من وقتك، شوفي لي بوندلت شحال راهم طوال واعراض يعني دقيقه. طريقه الاستعمال تاعها اسمعيني مليح. كي نحبوا نحيو باغ اكزومبل رجلينا، نديرو لاباراي مع نمو الشعر، يعني نديروها مع نمو الشعر. كل وحده تشوف مع شعر تاعها كيفاه ينبت وتشوف تنحي يعني يعني تحط لاسيغ هذيك مع نمو الشعر. من بعد نحطو لاسيغ، من بعد نبقاو ندلكو فيها بيان باه تلصق لاسيغ هذيك في لي بوندلات ويتنحى لنا كامل يعني من الجذور يتنحى. ونحيو يعني عكس اتجاه الشعر. يعني كي نحبوا نحطوا لاسيغ نحطوها مع النمو، كي نحبوا نحيو لي بوندلات نديروا عكس نمو الشعر. فوالا تو سامبلومون، يعني حاجه سهله خلاص. كيما هكا كيما راكم تشوفوا هنايا في لا فوتو. انا جو بو با نوري لكم كازا ما في يدي ولا باه يكون باه نشرح لكم ولا نوجه لكم الطريقه. جو بو با، جو سوي تري ديزولي. سينو راني هنا نوضح لكم، ومام في الهضره راني اسيت كيفاش نوصل لكم ليدي. داكوغ. راكم كيما تشوفوا باغ اكزومبل الشعر هكا في هذا الاتجاه نحيوه بهذه الطريقه، يعني نديرو لاسيغ هكا مع باغ اكزومبل الهبطه، من بعد نحيوه. سينو كي نحبوا نحيو كي نحبوا يعني بعد ما ديبيلينا لو كور تاعنا ولا البلاصه اللي نحيناها حتكون ملتهبه جدا. دونك ماشي نروحو طول نغسلوها بالماء سخون، ولا هذا حاجه ماشي مليحه كامل لو كور تاعنا. بيان سور راح نديرو الزيت، كيما انا هنا عندي زيت الورد، ولا ديري زيت مايله. يعني بعد ازاله الشعر اللي وريتها لكم في الفيديو اللي مسبق اللي ما شافتهاش في لا فيديو الثانيه في قناتي. هذه هي، انا هذه هي الزيت اللي استعملتها، زيت الورد بزاف شابه. ابخي كي ديروها وتنشف مليح تروحوا تغسلوا بالماء البارد وصابون طرف.
ماء بارد ماشي دافي، ماء بارد وصابون الطرف، من بعد تنشفيه مليح بالسربيته تاعك. ابخي نديرو كريم هيدغاطونط، نيفيا سوفت ولا فازلين، مهم اي كريم تستعمليه مرطب. هذه هي. فوالا البنات، اليوم جبت لكم بون بلون خاصة العرايس اللي عندهم عرس ولا اي وحده فيكم يعني. جبت لكم طفله قسنطينيه تبيع توسكي قفطان، قناضر، لي بيجاما، لي سوفيتمون، حسن المعامله يعني ما شاء الله، ولي بري تاعها ريزونابل يعني في متناول الجميع. ما عليكم غير تكونتاكتيوها وهي حتوري لكم لي بري تاع كل موديل. وزاد سلعه جديده ثاني انا هزيت لكم غير شويه غير باه تشوفوهم، واسمو بنت سيرتا. دوك نخليكم اللي تاعها في صندوق الوصف. بلا ما نطول عليكم شوفوا لي موديل. بلا ما نطول باردون، بلا ما نطول عليكم ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم. الى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام.